إنها طرق مختلفة للتشويه وتغطية المعالم. لا أحد يفتخر بهمجيته مثل داعش. في ربيع عام 2015 قام داعش بتدمير تلك الآثار بدقة، محولين المدينة الآشورية القديمة والتي تأسست منذ القرن الثالث عشر قبل الميلاد إلى أنقاض. استعملوا المعدات اللازمة لتكسير تماثيل الثيران المجنحة المشهورة للمدينة وتمثال الأسد المجنح وتحويلها إلى ركام. استعادت القوات العراقية مؤخرا مدينة نمرود التي تقع إلى الجنوب من الموصل. قدمنا لنرى ما حدث هنا، كنا الزوار الوحيدين، فمنذ زمن بعيد لم يزرها أي سائح. حجم الخراب الذي حدث هنا يحير العقل، فقد حول داعش كل شيء إلى ركام وأنقاض. وتقول بعض التقارير إنه تم تدمير نحو 80 موقعا شمال العراق على يد المجموعة المتطرفة، بما فيها هذا المكان الأثري وكذلك الأماكن الإسلامية والمسيحية. من خلال نظرة داعش المشوهة، فجميع الأصنام يجب أن تدمر، وكل عمل لها هنا لم يكن سوى قلة احترام لأرض وتاريخ العراق الغني بالآثار، والمتضمن لما تبقى من الإمبراطورية الآشورية العظيمة التي امتدت ذات يوم من الخليج العربي إلى البحر الأبيض المتوسط، وكانت القوة العظمى في تلك الأيام. التماثيل، النقوش المسمارية تجدها الآن قطع ومكشوفة معرضة للتآكل. في حضارة ما بين النهرين القديمة كانت هياكل البيوت والمحلات التجارية تبنى من الطين، ومع الوقت تتحول إلى غبار، ولكن لآلهتهم والملوك جعلوا تماثيلهم من الحجارة، والغرض منها أن تبقى وتستمر إلى الأبد حتى وصل داعش إليها. يقول علماء الآثار إنهم سيكونون قادرين على جعلها قطعة واحدة مرة أخرى، ولكن هذا لن يحدث قبل أن تصل الحرب على داعش إلى نهايته. هناك ذهب في هذا التل، ففي عام 1989 اكتشف علماء الآثار العراقيين ما يعرف باسم كنز نمرود، المكون من أكثر من 600 قطعة من الذهب والمجوهرات والحلي، التي تعتبر واحدة من أعظم الاكتشافات الأثرية في التاريخ. لا شك أن داعش لم يكن فقط محبا للمال، وكان يبحث عن كنز آخر لم ينشروه أو يصوروه بكاميراتهم. الآشوريون بنوا مقابرهم هنا مع لعنة، لتحل اللعنة على كل من يدنس قدسيتها ويبقوا هائمين على وجوههم في العالم الواسع وبدون هدوء للأبد. هذه اللعنة قد تتحقق في وقت قريب.